أتوقع الدفتر هذا صار غني عن التعريف، صح؟ أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الثالثة من عن العهري أتحدث نجاح بني حمد. هسا احنا وصلنا لعند بابا وماما اتطلقوا، ماما ولدتني وبابا رجع يدور على عروس. مين رجعت تتلحس وتتملس؟ نجاح بني حمد. بس هسا شو اللي فرق هاي المرة عن المرة اللي قبلها؟ هاي المرة صار عندها دراية أكبر على شو بابا بده من وحدة، لأنه عندها نموذج أمي. صارت بدها تقلد أمي وتشكل نفسها على إنها أمي. لبست حجاب وتدينت وصارت تصلي. بس ضل عليها شغلة واحدة، أبوي صار عنده بنت اللي هي أنا، وهلأ صار لازم إنها تثبت إنها كفو وأهل إنها تربي بنت. ترى اسمه علي جاي انت وياها، طريقتها تدرس وتدرس. لازم احكي لكم شو عملت عشان تثبت لابوي انها كفو واهل انها تربي. شوفوا طريقتها. طلقت اخوها الكبير بدي اسميه حازم من مرته اللي بدي اسميها منار. ليش؟ بدي اعطيهم اسماء مستعارة عشان احافظ عليهم لانه هم ما لهم دخل. المهم طلقت اخوها حازم من مرته منار، وكانت تتفاخر عند كل صحباتها انه هي السبب بالطلاق، واخوها وقتها كان عنده ولدين. يا منار وانتي رح تعرفي حالك، اذا بتحضريني جهزي حالك لتعرفي سبب طلاقك الاساسي، مش السبب اللي انحكالك. الاولاد ضلوا عند ابوهم والام حردت عند امهم اللي هي منار. منار بس انتي رحتي عند دار اهلك، نجاح بني حمد كانت تاخد ولدينك عند دار ستي انا. كانت تحط هالحجاب، تلبس هالعباية، تحمل الولدين وتروح عند دار تيتا وسيدو عشان تزورهم على وقت ترويحة ابوي. ليش؟ عشان ابوي داخل، حكيت لكم لازم يدخل عشان يطلع على البيت فوق، عشان هو داخل يشوفها بالصالون محجبة يا علي وماسك الولدين على ايدها. فسألها بابا مين هدول الولدين؟ خليني احكي لكم بالضبط شو حكت له. حكت له هدول اولاد اخوي، مرته كبتهم وراحت وانا عم بدير بالي عليهم. ولكو يا اختي الحنية كبيرة يا نجاح. فهلا شو ابوي شاف انها حنونة، شاف انها تحجبت، شاف انها بتصلي، شاف انها تابت. فهلا شو نجاح بني حمد صارت على رادار ابوي. يعني ابوي هلا جد حطها احتمال. تيتا اعترضت والاهل اعترضوا والجيران اعترضوا، لدرجة انه اولاد عم ابوي اخذوه على جنب وحكوا له بالحرف الواحد انت مجنون، سمعتها معروفة ورح تحط راسك في الأرض. هذا بالحرف الواحد اللي وصل لأبوي من أولاد عمه. بعدين متذكرين عمران اللي حكيت لكم إنه هذا طليقها، أهله كان ساكنين قبال تيتا. راح شب من عندهم لعند بابا لأنه كانوا على معرفة من بعض، وحكى لبابا عملت في عمران 1 2 3 لما كانت على ذمته. ووقتها حكاله عن قيس حبيب نجاح اللي لحقهم على شهر العسل وهو هذا سبب طلاقها. لكن أبوي عند، وشوفوا سبحان الله هاي إجت الأيام ودارت. في كتير ناس حكيت معهم وأخذت أقوالهم لهلأ مصدقين يا إنه أبوي كان مسحور يا إما لا زال مسحور، واحدة من التنتين، لأنه حكى قلب 180 درجة وطريقة إصراره عليها كانت مش طبيعية. الله أعلم، أنا مش كتير إلي بهاي الأشياء وما بفهم فيها، الله أعلم. أنا بس حبيت عشان أعطيكم الأقوال على أكمل وجه. عندها هوس ومرض وكانت بتمثل وكانت بتقلد أمي عشان تكون زي نموذج أمي عشان أبوي يتطلع بخلقتها. المهم ركزولي على هاي التفصيلة. بابا ونجاح بني حمد اتجوزوا. بليلة عرسهم بس روحوا على البيت، شو أول إشي عملته نجاح بني حمد؟ هالدليل إنها مهووسة ومكيودة. نجاح بني حمد بليلة عرسها دقت تليفون على أمي أنا وحكت لها بالحرف الواحد هيني على عينك أخذته، وقفلت الخط. تخيلوا وحدة بليلة عرسها المفروض يكون ليلة فرحها ترن على طليقة زوجها، وهذا الدليل انه امي كانت حارقتها حرق. حكايتها حكاية نجاح بني حمد. اسمعوا بس، ماما حكت لي هاي المعلومة ضليت مصدومة اسبوع. ولك يوم فرحك ما قدرتي تحطي الكيك تبعك على جنب، بيوم فرحك استغفر الله العظيم. المهم اتزوجوا وانا بالصورة. هلا انا اعتبر حلقة الوصل بين امي وابوي، ونجاح بني حمد كان لازم تقضي على هاي الحلقة بأي شكل من الأشكال. حبيت أورجيكم صورتي مع أبوي بأول عيد ميلاد إلي عشان تشوفوا مراحل العنف لفظيا معنويا ونفسيا بلشت من هذا العمر.
والحلقة الجاي رح نغوص أكتر وأكتر بمرحلة تعنيفي وشو كانت تعمل بالضبط. تابعوني بالحلقة الرابعة من عن العهر أتحدث، نجاح بني حمد.